depuis un bon bout de temps. من بعد حسيلو قرايه وصغار وكل شيء وليتم فتحنا قد فتيت جات لي لوبورتونيتي اوريفلام دخلت لاوريفلام بدلت ساعه جو على الاخر شيخه ومن بعد ما عادش نجم ما بين الخدمه واوريفلام دونك جي بريفيري نركز مع اوريفلام اي دوكو هاني مفرده شيخه صافي قداش ليا ما تقبلتش شنو هي المره اللي فاتت على فيسبوك نلقى اسمها خرج لي في لي سوجيستيون فرحت على الاخر نسيتها وجي بيردو دو في دوبوي ان بون مومون شفت مكتوب ربي والله غوزمون يرحم بوها كما مكتوب كبيرك هكا دونك كونتاكتيت صافي وكم جي اورغانيزي العشويه هذه وهي قارقه كل ذكرت اياماتي انا وقت اللي كنت قاري وقارقه قلت لها هيا والله لازم نجي عملنا قهوه المره اللي فاتت وقلت لها حكيت لها على اوريفلام وعلى العشويه قالت لي جاي هاكا ما قصرتش دونك صافي خليك تقدم روحك تشربوا حاجه كستي منعنع يا نهي نشارك فيك ساعة أنا صح كيما قالت لك سنة كيفاش عرفتها طونطون قال لي هاكي قالت لي إجا ولا شنو عاملة كستي في الدار كعبات حلوة أنا نسليو فيهم من توا ما فما شيء حسيلو جيت أنا باش نشوف واش محضرت لنا سنة في دارها اليوم باش تحكي لنا على اوريفلام وشويه يعني نشوف لي برودوي والجو سورتو باش نعملوا جو قاعده نبدلوا بها الجو اي باهي الجو لا ما نعرفوش بعضنا مرة أنا بعضنا ريت تصويره معاك على الفيسبوك على فيسبوك دونك أنا سند عرفتها يا اون اني أقل شوية من عام فهمت جابت لي بنتها مريضة بالسخانة بتطلع دونك قعدنا بشويه بشويه نحكي دونك سالتها قلت لها خدي ايش تعمل خاطر حاسه مهمله شويه بنتها فهمت دونك بدات تحكي لي على الاوبورتونيتي نتاع اوريفلام وكل وفرانشمون انا ديما نحب نتلاهى بروحي وكل كي حكيت لي على لي برودوي كوزميتيك الحكايات هذوما الكل حبيت نكمل قرايتي نعمل شيروجي بلاستيك واستيتيك كل ظروف عرست وما لقيتش وقت دونك جو مسوي دي بوركوا با هاني شويه نخدم في الكوزميتيك اي جي 2 انفون هيا ربي يفضلهم الطفله اللي صغار في اسمه ربي يفضلهم عايش شفت هيا 22 انا باش نحكي لكم بعد على لي برودوي تفهموا علاش ما تفهمش ولا لا تظهر عايش ميرسي دونك نهى باغ كونت تخدم معايا كاين نخدموا في السيرفيس دونك سيرفيس بيدياتري كان حكيت لها قالت لي شفتني كايبانوي وعامله جو وكل شيء اخي جيت نهار قلت لها هيا ريت قعدت تشكيلي بالمصروف نتاع الصغار سورتو توا رونتري كيما تعرفوا الكل دونك تحكي لي على الفورنيتور وعلى الغلاي وكل قلت لها بوركوا با تنجمش تعمل حاجه سورتو كو هي تعرف تبارك الله عليها معناها تعرف برشا عباد في السبيطار واون دور السبيطار دونك حكيت لها على الاوبورتونيتي وجات فرصه باش جينا بحذاك دونك هاو لما باش تفهموا بالكدا الحكايه شنو اي سورتو باش تجربوا لي برودوي و موان تبداو برواحكم زاده دونك فوالا نهى الحال ديما نخدم مع أنس وأنس كل مرة نقولها محليك ووجهك مش عملت له وانا راهم صغار ورونتري وكذا تقول لي اسمع عندي ليك ان سكري مش نورمال لازمك تجي نهار بحذايا باش تعمل شكون سنتات في حالة برشا اي دونك فوالا دونك باش تحكي لي دونك باش معناتها جوغي ان شاء الله السوا كيما الفيلم أنس وكل شيء اي دو لو ريفوني سوبليمونتير واخا يتي رونتري والصغار والعيوش اللي جاي والشيء الكل لازمنا ريفوني سوبليمونتير باش يعاونوني نورمالمون ويعاونوني باش يكثر لي يكون يشعر شويه يعاود فيك نهار ما جاو سيدي سعادة باش نحكي لكم على اوريفلام حكيت لكم على اوريفلام شنو هذه اوريفلام اللي تخدم سيدي شركه سويدواز لها 3 سنين في تونس اما هي ريالمون ça fait 50 ans c'est une société نتاع vente direct produits cosmétiques كيف جيت نحكي عليها الانس المره اللي فاتت قلت شنو لي برودوي كوزميتيك قالت لي انا ميدسان وكل شيء عمري ما سمعت بها قلت لها خاطر سي نورمال ما تلقايش في لي برودوي في لي سيركوي نتاع ديستريبيوسيون كلاسيك راهي تتباع من المنتج الى المستهلك سي لا فونت ديريكت en plus في تونس ça ne fait que 3 ans اللي هي في تونس
حاسيلو دونك نهار تتذكر نعملوا في الكونسلتاسيون وهي تشوف لي بنتي كل شويه صداقه قالت الطفله اللي باهي سونجين وكا وانا جبت لها البرودوي قعدنا نحكي وهي جبت لك الكتالوج وحتى تقول لي والتروس نتاعي الكل فردتها قدامها وهي تجرب وتقول لي ها وهذا باهي ها وهذه كرا شويه لي سا سي با ستيل حاسيلو دونك الشركه هذه بيع برينسيبالمون برودوي كوزميتيك دونك سوان دو لا بو اللي باش نحكي لكم عليهم اليوم مي اوسي ماكياج جيل دوش تواليتري برودوي موجودين في كل دار مي هي شركه ماهيش نتاع بيع. C'est une société principalement اللي تعطي فرصة كما قلت لكم أنس باش أنك تحسن المدخول نتاعك réaliser un revenu supplémentaire وإلا ينجم يكون كيما الكام تاعي أنا ولا لو revenu principal نتاعي معناتها سلمت في خدمتي ونتاع دبلوماتي اللي الكل وركزت في خدمتي مع أوريفلام ولات خدمتي هي أوريفلام. بون أنا طبيبة الحقيقة ما نجمش نسلم في كم يبداو في الصغار والكل فهمت مي أو ميم طون الحقيقة شيخ أوريفلام. على خاطر أوريفلام سي برودوي كوزميتيك تعمل تربح فلوس مي سورتو تعمل جو لو كان نتاع أنس وقت اللي حكيت لي قالت لي باش نجيب اون كوليغا موا نوهي ابار اللي هي قالت لي نوهي راهي مغسوله شويه وماذا بها ان ريفيو سوبليمونتير سورتو قالت لي نوهي مخنوقه بالخدمه وستريسي وشاده خدمتها تري اكور دونك تحب فريمون حاجه اللي تعمل بها جو. Et c'est le cas نتاع صافي زاده اللي قالت له فديت من تلامذه وصحت الراس نتاع تلامذه والنيفو اللي طايح على الاخر توا مشى يحلي ريقي وسورتو لانغراتيتود نحب خدمه نحقق فيها ذاتي. قلت لها اجا هذاك اللي بيك اجا الاوريفلام. اكزاكتومون دونك كيلكو سوا معناتها لوبجيكتيف نتاعك في اوريفلام تلقاه. باهي دونك هذايا غروسو مودو اوريفلام ساشون لي اوريفلام راهي موجوده في تونس لها 3 سنين لكن راهي موجوده في قرابه 60 بلاد في العالم. سي اون سوسيتي قديمه عريقه اللي le revenu, le modèle de le revenu il est expérimenté. Maintenant, dans le monde, il y a 4 millions de consultants et les قاعدين يخلصوا من أوريفلام. ماهمش كي لي سوسيتي شامبينيون اللي نسمعوا بهم توا طلعت اليوم تفرد وهي تحيلت عليها. فريمون معناتها شركة تتهنى عليها. دايوغ أنا تعرفني صافي كيفاش كنا نقرا كل شيء يلزمني ثبت فيه وكل شيء. وإذا كان أنس ميدسان وتبارك الله عليها سجلت فيها سي كيلكو شوز دو سيريو. باهي باش نحكي لكم على سوان دو لا بو تاع أوريفلام. انتوا انسوا بعد نفسرلكم اكثر خاطر كم هي في الدومين تفهم خير. انا جوست باش تحكي لنا على الفواياج الاخرين اللي عملنا من بعض. نحكي لك على اللي خلي الاخر سيربريز. طب باش تحكي لهم على الفواياج ما عرفتش يسمعوا حتى شيء على السؤال تاعهم. دونك ركز على صوت الابو. اوريفلام لها 50 سنه برينسيبالمون تخدم في لي سوان دو لا بو. Principalement, les produits locaux, c'est des produits utilisés dans le catalogue, mais le cœur de métier de Oriflame, c'est les soins de la peau. D'ailleurs, Oriflame a 2 laboratoires de développement, mais donc un laboratoire lié au Stockholm, Suède. C'est un développement de recherche de haute technologie, c'est un laboratoire de technologie de pointe de développement de la soin de la peau. Les produits de Oriflame, les technologies qui sont c'est des technologies brevetées. C'est sûr, la breveté, la technologie, c'est la propriété de Oriflame. C'est pas des formulations communes, c'est des formulations, c'est des recherches que par les laboratoires. Oui, dans le domaine, les brevets, les médicaments, traçabilité, les produits. Bien sûr. Je vais aller les gars comme tu as dit على Oriflame تتصير. لا تصور تقول على Oriflame وكها. Traçabilité à la خاطر les produits de Oriflame, les ingrédients principaux, c'est Oriflame اللي تتبع فيهم وتحكم فيهم وتصنع فيهم. Donc عندك la chaîne de production من الأول للآخر. Oriflame elle fait tout, le développement, les ingrédients, la recherche, l'emballage et la distribution. C'est pas un truc اللي made in China تعدي تحط عليه تيكيه وتبيعه للآخرين كما يعملوا certains grands laboratoires. ولا la formulation نمشيو نشري une formulation حاضرة ولا حاجة. Non, la formulation on a une équipe de chercheurs. Ils travaillent depuis des années. D'ailleurs, قبل ما يخرجوا un produit, مش في نهار وفي ليلة. Non, c'est des recherches de 10 ans, de سنين باش يوصلوا يعملوا une formulation باهية وكل شيء à part les tests bien sûr. Mais les produits soins de la peau في Oriflame عندك plusieurs types. لكل besoin تاع peau, Oriflame عندها une réponse. اليوم باش نركزوا على les marques de soins avancés. على خاطر عندنا les soins basiques. Et qu'elle a juste un soin d'hydratation ou un problème voilà ou pour les petits budgets خاطر Oriflame شنو تحب اللوكس وهذاك علاش نتوما جبتكم اليوم جماعه اللوكس اذا كان عندكم دي بودجي ليميتي لكن كمان تحب تستغل في روحك وتستحفظ على البو نتاعك ما تقعدش اون ريست دونك اليوم باش نقدم لكم لي سوان افونسي سي اون جام جديده مازال كي تلانسيت اسمها نوفيج فيها سي اون مارك اون بريك دونك فيها 4 جام
Les 4 gammes répondent à 4 types de peau, à 4 besoins plutôt de peau. Les ONS, je préfère تقدمهم لكم ONS en particulier وتقدم لكم تراو في برشا برودويات تفهموا علاش برشا برودويات. باهي دونك كيما قلت لكم سنده فما 4 gammes تي انا ساعه برشا تي دونك ما غير سكر دونك لي 4 gammes نبداو بالجام الاولى. الجام الاولى ان فيت ديما احنا كونت اون افونس بالعمر وكل شيء ديما لي بوزوان تاع البو تاعنا يتبدلوا مش كيما عمرنا 20 سنه كيما تو وكل شيء. دونك هوني اوريفلام الحاجه الباهيه سي كو حتى لي ترونش داج كلهم elle répond à leurs besoins ماهيش حتى عبد دو كوتي. الجام الاولى دونك ترو بيرفكشن هذايا تعيش ميرسي فيها ان اكتيف اللي هو يخلي لابو اوكسيجيني دونك نيره ومفرهده وكل. دونك بكي تحكيو نتوما كي كنتو دي زيديتيون نتصور تفكر البيريود هذيك تاع التعب والريفيزيون الصباح وكل. دونك تلقوه بوجهك تاغن فاتيكي تحسوا سا با دو تو لا تكستور دو لا بو تبدا تقولي حاسه كي كنت صغيره les cernes et tout ça. Donc le gamme True Perfection, c'est une gamme qui est faite pour ça, qui est faite pour les jeunes, pour les étudiants, la pédaliser le choix. Et c'est très bien, c'est un premier soin. معناها مش نقعد نستنى حتى يطلعوا لي لي ريد باش نبدا هاي انا من توا نخدم في الخدمه. نو من الاول جو دوا بريفينير لي ريد ولازمني نغطي البشره نتاعي. الجام الثانيه اللي هي الجام الثانيه اللي هي دونك الايكولاجين. الجام الايكولاجين معموله للي ريد اوكي الخضراء. دونك كنا نحبوا هكا ريحنا سان ريد وجهنا محلاه مزيان والكل. اي بيان سور تنجموا تستعملوا فهمت. تنجم تستعمل تمس لا تكستور تشوف لا تكستور دي تري تري فلويد دونك ابسوربونت على الاخر elle pénètre très très bien sur la peau. ماهيش لي كريم كي نهزوهم نحطوهم على الوجه يبدا يتلصق ريحه تري ليجير على الاخر. دونك الجام هذيك نوعها سي بور هذيك اللي حكيت لك عليها تاني قلت لي شنو تعمل وكل شيء. هذيك هي الجام اللي نستعمل فيها دونك بور لي ريد دونك تخلي الكولاجين في لي ريد نتاعنا في لابو نتاعنا باش ينقصوا لي ريد وكل. تعاون باش تعاود نعملوا فابريكاسيون خاطر كي نكبروا نوليو ما عادش نقدروا على برشا حاجات دونك كيما لابو وكل. الثالثه دونك هي الالتيميت ليفت. هذه اللي قلت عليها المدام خديجه تفكر حطيت لها وقتها قالت لي رقبتي وهوني لوفال تاع الفيزاج نتاعي حاله وكل. هذيك البو لاشي مدام خديجه ساج فام تخدم معانا دونك هذه باش نوريوها لها فكرني. بغيف دونك هذه سي بور العباد اللي عندهم هكا الغلاشمون كيما مدام خديجه حسيلو دونك elle est très très bien تحس وجهك هكا ليفتي وضاوي وتحسن بكدا. L'emballage, l'emballage, on dirait une... Bon, Oriflame, c'est une marque de luxe aussi. On a une gamme luxe. Où le packaging, ça a été retravaillé. Ergonomiquement, c'est kiff. Par exemple, pour le sérum, c'est ergonomique. Kol shay bedose, ما عندكش un problème de dosage. تاخد la dose avec l'ilésme. Et le quatrième plutôt produit, اللي هو مشكلة العصر. فهمت؟ كنا نحبوا نوليو بيض وكنا عندنا مشكلة ليتاج وكنا نحبوا نبداو نايرين كما يقولوا. فهمت؟ دونك ليتاج دوكا نتنحاو دونك بالبرايت سوبليم. دونك برايت سوبليم دونك elle va éclaircir la peau, elle va non seulement تنحي لك هكا ليتاج اللي مقلقة بهم ولا حتى نهار تحس روحك هكا سبورت برشا ولا وجهك هكا داغن برشا ولا حاجة تحب ان éclat vraiment كبير. تنجم تستعملها كور 3 شهور تستعمل بعد الصيف صح تنحي البرونزاج ووجه يكون لومينو ولا حاجه. دونك ولا العباد اللي عندهم ان تان كي ني با هوموجين با فورسيمون عندهم كنا عندنا يا عندنا تاش يا عندنا اون بوتيل طافيه سينو عندنا ساعات التان تاعنا هوني غامق هوني فاتح il n'est pas homogène du tout donc il n'est pas uniforme. Donc نستعملوا البرايت سوبليم. دونك هوني الحاجه الوحيده اللي انا ديما مع سده نحكيو عليها هي لازم المراه تلقى وقت لروحها. فهمت؟ وهو حكايه فارغه راهو جوست دقيقتين الصباح ودقيقتين في الليل. فهمت؟ ليه تلقى الوقت دقيقتين من الزمان تشوف توريك باش تعملها فيسا. فهمت؟ دقيقتين وتبدا تفرهد
ما عادش صحيت، ما عادش تغسلوا هكا وتغسلوا طلع عليها حاجات. سي تري تري رابيد. وانت بيدك وحدك كي تبدا صباح وليل وتعاود تعجب تطيح اموغوز بروحك تولي ما عادش تنسى ما عاد صحي تولي تلقى الوقت تولي بدات تزيد. فهمت؟ نسكر على روحي. عندي سيرتي اللي كنت بي دونك باش نفسرلك. هي الروتين هما 4 ايتاب. فهمت؟ اللي لازمين. ليتاب الاولى هي تنظيف. عمرنا نحطوا كريم ولا حاجه راهو اللي تحط فما برشا نسيت تقول لك انا نستعمل يا مدام باش تغسل وجهك وكل ليه هكا نغسلوا شويه هكا هو ما نحط ولا بالماء راهو مش باهي. على خاطر ديما ماذا بيك تحط ان برودوي كوسميتيك على وجهك تحطه على بون نظيفه. خاطر كان تحط انت ديجا البون تاعك مش نظيفه بالكدا ما يتعديش وزيد يهلك لك وجهك اكثر من ينفع. فهمت؟ دونك عندك ليتاب الاولانيه اللي هما الجيل هذايا الجيل هذاك نيتوايون موسون بالماء. فهمت؟ تحط شويه كان في الالتيميت ليفت عندك لي بالكوتون تمسح وجهك بيه على العمر خاطر لابو تبدا كبيره شويه تبدا كوميم الي بلوز ايريتي بلوز سونسيبل لو دونك هذاك الجيل تغسل بالماء كالعاده ومن بعد تمسح باللوسيون. دونك باش تنظف وجهك باش تحضر هذاك البو تحضر لك البو ديالك باش تستقبل لي برودوي الاخرين وكا بعد عندك الكونتور دي زيو. علاش نبداو بالكونتور دي زيو قبل؟ هذه علمت لي وحده يرحم والديها اون باريزيان فسرت لي كيفاش علاش هذه الاولى وعلاش هذه الثانيه وبالحق ومن بعد ان فيت كي وليت نحضر في لي فورماسيون تاع اوريفلام وكل اكدوا لي الحكايه هذيا. قال لك نستعملوا لي كونتور دي زيو خاطر الكونتور دي زيو ديما هكا الهيف فينو. فهمت؟ صحيح ليه والهيف برشا دونك سونسيبل ماهوش كيما لو ريست تاع البشره تاعنا. هذاك علاش خاطر ترونسبارونت وخفيفه على الاخر. دونك قالت لي تمشي توكل تشبعها البارتي هذيا باش من بعد حتى كان حطيت دي برودوي قويين باغ اكزومبل سيروم ساعات واحد سبحان الله معناها ينجم يصوت يغلط يحط فوقهم. فهمت؟ باش البارتي هذيك ما تشربش السيروم ما تشربش البرودويات القدم القويين بلوتو. دونك تبدا شبعانه دونك تبدا بالكونتور دي زيو الحاجه الاولى تهنى عليه بعد تعمل السيروم نتاعك. فهمت؟ تعشيهم شويه ما يدوروش بيك. هذاك هو دونك تتهنى على الكونتور دي زيو ركحت له اموره نعملوه هكا بالتابوتمون. الابليكاسيون الايكولاجين ابليكاسيون رابيد نجم تستعملوا راهو كانوا انتي سيرن راهو نوهي. فهمت؟ نجم تستعمل فكر وقت قلت نحب على الانتي سيرن وكل هذاك نجم تستعملوا زوز انتي ريت وانتي سيرن تحطوا في الفريجيدير بك الشوك تيرميك هذاك ديجا البرد والسخانه يخلي الدم يدوب. دو تريتمون اون فهمت 3 اون تاش ريد وسيرن وبوش. دونك انا سوبر اكسيتي ما فهمش على ايكولاجين دونك نغلط في الكلام فرحانه قاعده نفسر لهم في لي برودوي en plus. Donc l'application تاع l'anti سيرن ديما هكا باللي تابوتمون وكل شيء باش الدم يدور وكل. بعد عملنا ناخذوا لا دوز نتاعنا نتاع السيروم نحطها على يدينا نعملوا كيف الابليكاسيون هذه عجبتني على الاخر. فهمت؟ ملي ورا وهلي وانا ديما نعمل فيها خاطر حسيت روحي نون سولمون نعمل في ابليكاسيون باهيه والبرودوي نتاعي نحسه يدخل معناها سا كري كيما حكيت تشرب في ساكي الفونتوس. فهمت؟ يوم بلوس الصباح محلاني كي ندلل في روحي هكا. فهمت؟ وفي الليل قبل ما نرقد هكا ندلل روحي نتبنن بروحي. سي تري بيان. مره كها كل دوزور الحاجه الباهيه فيهم كل حاجه يحطوا لك فيها ان دوزور قارن حساب لا دوز اللي لازمتك. فهمت؟ خاطر ابارامون كي يشريو هذوما لي دوزور يشريوهم بالمليليتر. دونك كل برودوي محطوط عليه الدوزاج نتاعو. دونك اون دوز هي اللي تهبط لك الكونتيتي اللي لازمتك. فهمت؟ مره كها تحط على وجهك الكل. فهمت؟ ورغبتك ما تنساهاش خاطر احنا ديما ننساو الرغبه بعد نبداو بشويه بدات تتجلد. اما مس التكستور محلاها ماهيش تكستور مزيته تكستور ياسر فلويد. فهمت؟ والبينيتراسيون تاعها اللي تري بيت على خاطر السيروم اكثر حاجه هي البينيتر دون لو فيزاج وهي اللي توصل لاخر كوش في الوجه نتاعنا. الحاجه اللي عجبتني زيد طياره على الاخر في الجامنوفيتش قبل نبدا هذايا لو جور وهذا النوي حتى واحد يمشي الفواياج برودوي هكا برودوي سيروم هذاك اختي صباح وليل.
السيرام تستعملوا في الصباح وفي الليل. دونك السيرام لي سيرام الكلهم تستعملهم في الصباح وفي الليل، مش لا با بزوان باش تقعد هذا صباح وهذا ليل ولا فهمت. دونك تستعملهم ناقص برودوي و بلوس ديفيكاسيتي، خاطر راهو اون جينيرال ديما تلقاهم حتى في لي غران مارك تلقى كان ان سيرام كي في بور لا نوي فهمت. دونك هوني سي تري انتيريسون. دونك لا فورمولاسيون سي اون فورمولاسيون ادابتي تحطها في النهار وكل يعطيهم الصحه فرانشمون. ولي كريم دونك عندك لي كريم دو جور باغ اكزومبل هذه الكولاجين عندك فيها انديس دو بروتيكسيون سولير، فيها انديس دو بروتيكسيون سولير. هي ديجا لي كريم دو جور اوريفلام كلهم فيهم اون بروتيكسيون حتى كي مديش مكتوب فيها اون كريم دو جور لازمها البروتيج في النهار فهمت. دونك حتى اللي بيان سور تنجم تبكي جبوخه ماما تحط لا كريم نتاعك وكل شيء تحط. فما برشا عباد يسالوني يقولوا لي كيفاش تلقى الوقت باش نقعد نبكيجو وكل. راهو اونتر ليتاب وليتاب ما تقعدش تستنى ورا بعضه فهمت. ليه ورا بعضه تقعدش تستنى في البرودوي حتى يشيح ولا على بعضه. ومن بعد ان فيت ديما كي تحط لا كريم احسن حاجه تحط بعد الفون دو تان تو سويت. علاش؟ باش الفون دو تان ما يبداش كي الكوش يفون مع الكريمه نتاعك يتخلطوا مع بعضهم. كي تخلط مع الكريم نتاعك ما احلاها من كانك حطيت اون كريم تانتي فهمت الحكايه توا. ريت لا لا كريم elle va s'absorber. لا كريم تشرب في وجهك فهمت. اما ماهوش يدخل في البون تاعك. هذاك علاش ديما نقولهم يبهتوني اللي ما يلقاها ماكيي وكل نقولها نحب نحكي لها على اوريفلام وعلى لي كريم وكل. تقول لي لي جي لي كان فون دو تان قول لي وانت ما تحطش كريم في وجهك. تقول لي نحط ديريكتومون فهمت. او مش معقول او موان تحط اون كريم دو جور معناها ولا كريم دو نوي تحت الفون دو تان خاطر الفون دو تان فيه البودر فهمت. والبودر ليه با تشيع سكر لك لي بور نتاعك وتوحل وما تخليكش البون تاعك ترسبيري. دايوغ اللي يحطوا لي كريم الكل لي فون دو تان ديريكتومون ثبت فيهم يدو وجههم مأظلم ومدخن وماهوش ضاوي خاطر يمونت اوكسيجيناسيون مخنوق الوجه فهمت. دونك سي تري امبورطون. دونك انت هوني رابيدمون بعد ما تكمل الروتين نتاعك الكل تحط le fond de teint. تشوف l'application تاع le fond de teint juste après la crème elle est très agréable et ça fait un teint très lumineux ou naturel. ماشي كديماركاسيون تاع fond de teint محطوط فهمت. صافون كل شيء. دونك هذه الروتين سهله اون فوا تستيسو بروحك بها. بيان سور اوريفلام عندها دي برودوي بور لو كور حتى لو كور il faut pas l'oublier فهمت. بون اليوم les besoins, tous les besoins. Elle est stable. Si ça y est, tu as mais ça dépend. قداش العمر وشنو هو البوزوان تاعك. دايوغ عطا انس توا تتلهي انت انس هيفا هي عندها دو نو راهي هذاك علاش تعطي بروفيسيونيل عيطوا لها هيفا وحنا اكزاكتومون تتلهي بنوهي وانا نتلهي بيك. صافي تو نورمالمون هي كفر دامور دونك نعرف ابوبخي اون على لا ترونتين. باهي شنو هو البوزوان تاعك؟ كيفاش تحس البو تاعك؟ اي تاغن لي ريت بداو يظهروا داكور. Et les tâches de grossesse, les barca et les tâches. Mais c'est très simple. Tu as la trentaine, tu as des problèmes de rides ou principalement quand tu vois que les tâches. عندك عليك بالبرايت سوبليم وين هي؟ تبدا بالبرايت سوبليم او ما تنحي مشكل سي تاج. دونك سي بون البرايت سوبليم elle va les rides باش تنحي لك elle va hydrater la peau, elle va rendre تنحي التيرن وباش تنحي لك les tâches وان بلوس elle est adaptée لتو تاش. نوري ليه حاجه اخرى سامحني سده البرايت سوبليم انت عندك مشكل تاع ريد او ميم طون هي راهي فيها ان اكتيف بريفونتيف انتي ريد دونك حتى لي ريد باش ترتاح منهم شويه. Mais Noé, si je ne m'abuse, si je peux me permettre,
قداش ترونش داج نتاعك؟ دونك لا ترونتين باهي وشنو هما لي مرحبا وشنو سي كوا لو بوزوان دو لا بو نتاعك كيفاش تحس البو نتاعك؟ كيفاش توصفها توا؟ هي ديما راهو مشرتها وجي تاعب وجي تاعب وجي تاعب تاعب فهمت؟ او ميم طون كل مره تقول لي هاو خرجت لي كعبه هولي هاو خرجت لي كعبه هولي احكي لي مع دكتور فلان خلينا نمشيو كل مره هكا فهمت؟ خليني مع اللي خدي اورفلام الدكتور وزير خليهم من بعد. C'est très simple, c'est les collagènes. Les collagènes, elle est adaptée 30 ans et plus pour les premières rides. اللي باش يبدا زاد معاهم لوطا يبدا معناتها il a besoin d'être éclairci donc عليك باللي كولاجين. دونك en fait باش تعرف شنو هي الجام اللي تمشي معاك c'est très simple. شوف البوزوان لا ترونش داج وشنو هو لو بوزوان دو لا بو اللي لازم. c'est aussi simple que ça. تعاود لنا كيف معناتها كل وحده نعاودهم لك لا انا مانيش انا باش نعاودهم لك تعاودهم لكم من بعد. باهي selon les besoins de la peau ou selon l'âge surtout نجم تعرف انهي الجام اللي تمشي مع البو نتاعك. من بعد نعطيك ان ريكابيتولات. حتى كيف يبدا عندك برشا مشاكل باغ اكزومبل كيما صافي يبداو عندك برشا مشاكل تاع البو وكل شيء شوف شنو هما لي بريوريتي نتاعك نبدا فهمت. معناتها شنو اول مشكل مقلقها من الاول شنو مشكل مقلقك وتعرف لي بوزوان تاعك ديريكتومون. دونك صافي نرجعلك ليك انت قلت لك باش تستعمل براد سوبلي معناتها اللي تمشي معاك. البراد سوبلي كيف فسرت لك قلت شنو هما لي برودوي اللي فيها حاجه طايره مع اوريفلام اجا نوريك هما في الكتالوج لي بري نتاعهم. دونك باغ كونتر كان تقيد معانا في اوريفلام عندك دو افونتاج. اول حاجه تاخذ الجام كامله افيك ان بري ريدوي et deux إذا كان تخمم على الريفينيو سوبليمونتير وكل شيء لافونتاج نتاعها انه يعطيك سكون ابيل لي بوان نزيد نفسرهم لكم بعد اكثر شويه. دونك دوكو لي بينيفيس نتاعك في اوريفلام يكبروا اكثر. بنتي انا حكيت وقت ما عندكش وقت الوجه تو انت قلت لي ندخل نقيد وش فيها التقييد 12500 لا ما نحبش نربح فيك انا صافي بنتي انا تشري ما تنجمش تشري ديريكتومون ماكش تيكسبليكي تو بو با اشتي ديريكتومون دونك لازم تشري من ريبريزونطون. من عندي انا ما نحبش نربح فيك باش نبيعهولك انا باش نبيعهولك بسوم الكتالوج اوزر قداش تطلع لك الجام كلها تطلع لك 200 وقداش دكتور 281 باهي باغ كونتر تقيد ب 12500 باش تشريها ب 155 اوزر قداش تربح الجام فيه الافونتاج. انا باش نقيد طول حاسه نحبك انت تربح فلوس ما بعرف نسالك شنو هي المصلحه نتاعي. نحبك انت تربح علاش عليك تقعد انا نربح فيك. جو بونس 228 انا مقيده 228 قالت لي غوفل 281 اسمع تولي 200 للكليون باش تتعب تشري البرودوي انت قلت لي توي لا بحاجتك بزاده بفلوس وكل. ايش انا نحكي لك على اوريفلام اللي خلتني انا ما بيرمي باش نسيب خدمتي ونربح فلوس مع اوريفلام. ان فيت اوريفلام سي اون اوبورتونيتي تخليك تتمتع باللي برودوي مانيفيك اللي هذوما تخليك تربح فلوس. طون نفسرلك شنو تخليك تعمل جو بيلا اونس قالت لي احكي لهم على الفواياج اللي مشيناهم قاعده